يا جماعة أنا إنسان طلعت تركيا، تركت أهلي وطلعت على تركيا بهدف العمل وهيك، عرفت شلون؟ كان عندي أحلام بسوريا إنه لازم أحققها، وكنت عم بشتغل وكنت راح أوصل، بس للأسف تركت كل شيء وطلعت على تركيا. فلما طلعت على تركيا صرت إنسان ما عندي أي هدف، ما عندي أي شيء أشتغل مشانه، ما عندي مستقبل، ما عندي غير إنه أطلع من الساعة 7 الصبح للساعة 7 المساء شغل بس تحت الأرض. فمن هنيك فكرت، طبعا دخلت حالة اكتئاب 7 شهور. فمن هنيك قررت انه يصير عندي هدف لحتى اوصل احقق شيء بالمستقبل وما اكون افشل واحد من اخواتي، علما انه اخواتي كلهم كملوا دراستهم وهيك الا انا الوحيد اللي طلعت، وكان حلمي انه اطلع صيدلي بس طلعت من تركيا من عدم اكمل دراستي. تمام؟ فمن هذيك اللحظة قررت انه اساوي شيء اغير فيه حالتي، اغير فيه مستقبلي واساوي شيء انجح اكثر من الكل. فشفت انه الموهبة اللي عندي اللي هي التمثيل، بعيدا عن انه كان حلمي اطلع صيدلي، كان عندي موهبة التمثيل، تمام؟ فشفت انه هاي بحسن اطورها عن طريق اليوتيوب واحسن اساوي منها شيء. طبعا عم بلشت اخذت كثير انتقادات، وبنفس الوقت اخذت كثير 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 تحطيم لدرجة كبيرة، وكلهم سلبيين، حتى لدرجة كنت باكل مع ناس يدخلوا يحطوا لي dislike ويطلعوا، تخيل. اوقف لانه عرفت انه بالاخير انا راح اوصل، هن راح يضلوا تحت، كلام الناس ما راح يهمني. بس طبعا لما عديت هالمرحلة انتم ما بتتوقعوا شد انا حاولت انتحر واسوي 1000 شغله، بس الحمد لله بالاخير عديتها ووصلت للنجاح اللي بدي اياه، ولسه في اكثر واكثر. طبعا هذا الشيء ما عديته لوحدي، بحب اشكركم انكم كثير، حتى على كل حدا حط like، بعرف ال like ما بسوى شيء بس جد شكرا كثير لكم. انا اليوم بحسن اقول انه حققت اول هدف من اهدافي اللي هي 100,000 على انستغرام بتعبي الحمد لله. ثاني شيء الناس اللي كانوا يضحكوا علي واللي كانوا يحطموا فيني، الناس اللي كانوا يقولوا لي ما بتحسن توصل، يقولوا لي بايخ زنخ، هن نفس الناس اللي هلا عم بيحكوا معي وانا ما عم برد عليهم. لهيك الله فيك هدف، اذا عندك حلم لا ترد على كلام الناس، لا ترد على كلام الناس، لا ترد على كلام الناس ابدا، حط كلام الناس تحت اجرك واطلع عليه لانه انت بترتفع من وراه. فاذا عندك هدف وعندك حلم اشتغل عليه ولا توقف ابدا، لانه رح توصل له، جد رح توصل له. انت ببالك بتأدرك انه رح توصل له، بس انت خايف، بس لا تخاف لانه حلمك معك جد. ف ما متوقع انه اليوم نوصل 100,000، انتم بتعرفوا بس انه هذا الشعور اللي هو عم بيشتغل عليه انا من زمان. فوصلت 100,000، 300,000 على اليوتيوب، و600,000 على التيك توك، عن جد شيء رهيب يا جماعة، جد شيء. شكرا كثير لكم، ان شاء الله اضل هيك احسن ظنكم وانزل كل شيء اللي بتحبوه، وان شاء الله تضلوا تحبوني واضل احبكم وما نخسر بعض ابدا. وحابب اختمها بكلمة واحدة للناس اللي ما عندهم امل، صعب انك توصل بس مو مستحيل. يا جماعة هي الكلمة مسكتها انا من عند ما بلشت ولحتى الان ماسكة، وراح امسكها لحتى احقق اللي بدي اياه. بالفعل صعب انك توصل بس مو مستحيل. انا ما عم بنام، عم بسهر، بمنتج، بساوي كل شيء، بس فوق كل هالشيء عم بصر. ليش؟ لانه الوصول صعب بس مو مستحيل. فان شاء الله تحققوا اللي ببالكم وتحققوا احلامكم. شكرا كثير لدعمكم، شكرا كثير على 100,000 على انستغرام.